السلام عليكم. جيسبر كو vous allez bien. دونك اليوم اختاريت انه نهضر لكم واحد الموضوع مهم جدا. هو وقتاش تقدر المراه تبريزونتي راسها لا ستركتور اللي غتولد فيها، سواء كانت اون ميزون داكوشمون، اون كلينيك ولا ان اوبيتال. دونك خاصنا نعرفوا بانهم كاين شي حوايج اللي كيدلونا بانه راه حنا دخلنا في الفتره ديال المخاض، وهاد الحوايج هادو غادي نحاول نفسرهم لكم دابا باش ان شاء الله تكونوا عارفين شنو كيساينكم وقتاش غادي تمشيو. دونك اول حاجه كنصحكم انكم تقراو بزاف على لاكوشمون، تعرفوا شنو كاين لداخل فوسط لو كور ديالكم، تعرفوا شنو هي الوالده، فين كيكون لو بيبي، شنو هي المشيمه، كيفاش كيتغدى هذا لو بيبي. هاد المعلومات دابا الحمد لله في هذا العصر ديال التكنولوجيا ولات زعما متاحه للجميع في التليفون ديالك، سور جوجل بزاف ديال بلايص تقدري تقفي فيهم راسك على الولاده، تعرفي شنو كيوقع في الاورغانيزم ديالك لداخل. دونك نحاولوا عافاكم نمحيو الجهل اللي عندنا ديال لا غروسيس، وحنا راه الاستشاره ديالكم. اي حاجه خصاتكم، اي تساؤل عندكم بغيتوا تطرحوه، بغيتوا تفهموا شي حاجه، مرحبا بكم افيك غون بليزير. دونك اول حاجه غنتبريزونطا الى نزل مني شي دم كتير حمر ولا كحل، دونك ضروري خصني نتبريزونطا نمشي لوبيتال. يقدر البلاصانطا ماشي ما تكون تقلعات من بلاصتها، تقدر تكون عندك واحد ماشي مالي نازله لتحت، تقدر بزاف ديال الحوايج تكون عندك واحد نزيف وسط الوالده وانت ما في خباركش. المهم كاين بزاف ديال الحوايج اللي غادي خاصك ضروري، سي اون اورجونس، خاصك ضروري تمشي كاتري لوبيتال. داكوغ. ثاني حاجه، الا تلقات لك السقيه، كيفاش غنعرف بانه السقيه؟ دونك السقيه واحد لما ترونسبارون في الحالات العاديه يقدر يكون ملون صفر ولا خضر. هذا كيعني بانه البيبي واش مزيان ولا ما مزيانش. دونك الا كان لو ليكيد ترونسبارون يعني انه البيبي الحمد لله بخير وعلى خير. الا كان لو ليكيد ليجيرمون تانتي يعني صفر شويه، صافي دير كو البيبي بدا كيسخف. علاش؟ حيت البيبي منين كيسخف لداخل في وسط لو كور ديال المراه كينقصوا الاكسجين. منين كينقصوا الاكسجين كيترخاو له المسيرنات ديالو، ودوك المسيرنات ديالو كيدير بهم كاكا في وسط الكريشه ديال لا ماما. سكيفي منين كيدير كاكا في وسط الكريشه ديال لا ماما كيتلون هذاك لو ليكيد، وهو اللي غادي يعطينا يعني كيدي له يوصل لو ليكيد امنيوتيك، وهذاك اللون هو اللي كيخرج لينا في مع ملي كترتق لينا السقيه. دونك ديك الساعه الا كان صفر صافي دير البيبي بدا كيسخف، كان خضر صافي دير لو دوغري راه كثر يعني البيبي سخفان، وإلا بقى غادي وكيختر دونك هذه حاله خطيره، خاصك تمشي اون اورجونس لوبيتال. كيتسمى ان ليكيد بوري دو بوا، بحال الجلبانه، بحال بصاره الجلبانه، وهذه حاله كتستدعي لا قدر الله اون سيزاريان، ولاده قيصريه. دونك في هذه الحالات غادي نمشي اون اورجونس لوبيتال لا كلينيك لا بلو بروش. في هاد جوج ديال الحالات ما غنمشيوش لدار الولاده، حيت هاد الحالات كتستدعي التدخل ديال اطباء مختصين. داكوغ. بالنسبه للحاله ديال الوجع، باش نعرف راسي بانه فيا واحد الوجع، الا كانت السقيه مطرطقه بيضاء ما كاينش مشكل، جي لدار الولاده. انا هضرت لكم على ليكيد تانتي ولا ليكيد بوري دو بوا ولا الدم نزيف، هادوك تمشي ديريكتومون لوبيتال، ما تضيعيش الوقت. داكوغ. بالنسبه للليكيد ترونسبارون، واخا ما فيكش الوجع، سيري لدار الولاده ديالك الا كنتي غتمشي لدار الولاده ولا لا ستركتور اللي انت اختاريتي تولدي فيها. داكوغ. دائما انا كنهضر مع لي فام لانهم هما في الاول قبل ما ان شاء الله توصلي للشهر التاسع خاصك تكوني حددتي فين غتولدي ومع من غتولدي، باش حتى الجانب النفسي ديالك غادي يرتاح ان شاء الله. دونك بالنسبه للوجع، الوغ ماشي غير غيبداني الوجع تحجر عليا كلشي غنتخلع ونقول واو غنولد دابا، نو. دونك خاصك فريمون تعرفي شنو هما لي كونتراكسيون اوتيرين. داكشي باش كنقول لكم قراو على لاكوشمون، عرفوا شنو هما تقلصات الرحم، لي كونتراكسيون اوتيرين، وكيفاش غيتمسح ليا فم الوالده، وإلا كنت بكره كومون سا سباس، وإلا كنت فايته والده كومون سا سباس، حيت كاين واحد الفرق بين البكره وبين اللي فايته والده. داكور. بالنسبه للبكره كتاخذ بزاف ديال الوقت بارابور اللي فايته والده. علاش؟ حيت اول مره كتدشن عمليه الولاده في الرحم ديالها، يعني انه فم الوالده كيكون عندنا هكا طويل، كيبدا لي فاسمون ديالو هو الاول
حتى كيتمسح لنا فم الوالده هو الاول، عاد غادي يبدا كيتوسع لنا عنق الرحم. بالنسبه للمراه اللي فايته والده، هذه العمليه كتتم سيمولتانيمون، يعني في نفس الوقت كيتمسح فم الوالده وكيتحل اون ميم طون. وكاينين بعض البكرات اللي كطرى لهم حتى هما نفس العمليه، مي سي دي كا تري غار. حنا كنهضروا على لي كا نورمال. دونك البكره ليفاسمون عاد لا ديلاتاسيون اي اللي فايته والده كيكونوا بجوجهم سيمولتانيمون. بالنسبه لي كونتراسيون ولا تقلصات ديال الرحم، هاد التقلصات ديال الرحم كيبداو كيكونوا اصلا كيبداونا كيزاورنا الوجع في الشهر السابع ولا الشهر الثامن. داكوغ. دونك هاد الحوايج هادو كنكونوا ديجا جاونا مي ما ردينش ليهم البال. زعما الله سبحانه وتعالى ما كيدير حتى شي حاجه عبثا، كيصيفط لينا دوك الوجيعات باش كتحسي بواحد التحجيره في الكرش. كرشك كتولي بحال الخشبه. داكوغ. كنسمعوا التحجيره صافي دير كتحجر الكرشك، مي سا تو ديرونج وصافي ما كيجيكش الوجع. مع الوقت منين غندخل شهرين ان شاء الله كيوليو دوك لي كونتراكسيون كيبداو كيجيونا بلو سوفون. في الاول كيكونوا غير الا كان شي ايفور، طلعت الدروج بزاف، تمشيت بزاف، درت ان رابور سيكسويل ولا شي حاجه، كينوض علينا هذاك الوجع. مي في لو 9 موا، يعني فاش غندخل المخاض ديالي، في فتره المخاض ديالي، هذوك الوجيعات دوك التحجيرات ديال الكرش كيوليو دولوروز، يعني كتزاد لينا واحد العامل اللي هو لا دولور، الحريق. كتولي المراه كتحس بديك الوجعه كتلوى فيها. داكوغ. كتبدا كتشد الوجعه، مي وقتاش كتشد هاد الوجعه وكيفاش هي الصفه ديالها وشحال الوقت ديالها وشحال من حاجه. هاد الوجعه هادي ديال الولاده غيبداني بعدا الحريق في التحت ديال لو فونتر. كل وحده كيبدا الحريق. راه كاين شي عائلات كتقول لك انا لا ما كيشدنيش الحريق، كيجيني الزحمات ديريكتومون. هي لا، لي كونتراكسيون كاينين، مي لا سونسيبيليتي ديالها انفير لي كونتراكسيون هي اللي قليله. كنقولوا حنا عيالات صبارات. كاينين دي فام كي سون hyper sensibles وكاين دي فام كي سون دون سونسيبيليتي شويه ما كيحسوش بالوجع بديك لا سبلوندور اللي كتحس بها. دونك اون ديفير من مرة لمرة، كل مرة ايتونيك، وكل مرة كيفاش كتعيش الولاده ديالها، وكل مرة كيفاش كتعيش الوجعات ديالها. داكوغ. وحنا كوم ايطون دي ساج فام، الواجب ديالنا هو انه غنشدوا لكم الخاطر ونشدوا لكم، زعما نحاولوا نتعاملوا معكم ونحسوا بكم حتى تولدوا ان شاء الله. هذاك الشيء دايوغ علاش درنا دار الولاده ديالنا، غير الحمد لله باش تلقاو واحد الصدر حنين اللي ان شاء الله تولدوا معاه في امان والهلا يحاشمنا يا ربي. الوغ نكملوا الموضوع ديالنا. لي كونتراكسيون غادي نبدا نحس بلي كونتراكسيون غادي يكونوا ريغوليير. دونك كتجيني وحده على راس كل ساعه، غادي تقارب هذيك المسافه، وديك الوجعه غتولي كتجيني قاصحه. داكوغ. غتولي كتبقى غادا وكتقصح عليا ديك الوجعه غادي وكيتزير، وانا اون ميم طون كنحس بداك الانترفال اللي بين الوجعه والوجعه كيبقى غادي وكيقصر. باغ اكزومبل شاك اور كانت كتجيني اون كونتراكسيون غتولي كتجيني شاك دومي اور، شويه شاك كار دور، شويه شاك 5 مينوت، ونعرف راسي قربت. داكو. دونك ديك الساعه على حسب لا بروكسيميتي ديالي من لا ستركتور فين غنولد انايا. الا كان شاك 5 مينوت مثلا غادي نولد في واحد البلاصه اللي بعيده عليا بواحد نص ساعه المكانه ولا ساعه المكانه، راه ما كاين باس بالنسبه للبكره. اما بالنسبه اللي فايت لها والده، اون فوا تحس بالوجيعات بداو كيتقاربوا وحده مور وحده وحده مور وحده تزيرات، راه غتعرف راسها بانه قربات وترد البال، باسكو اللي فايته والده دغيا كتزير دغيا تقدر تحلها الوالده وتقدر تولد بواحد السرعه غريبه. فوالا. دونك خاصكم تفكروا il faut penser à préparer la valise de maternité ديالكم في الشهر السابع ان شاء الله. دابا نسترقوا لهذا الموضوع، الشهر السابع نكون ديجا موجده الصاك ديالي وديال البيبي، ما غاديش يكون فيه غون شوز. غادي نهضروا على هذا الموضوع بلا ما تعقدوا عليكم المسائل. حنا ما غنديروش داكشي اللي كيديروه هما في اوروبا، حنا في المغرب وغنمشيو على حساب داكشي اللي عندنا في المغرب. دونك دابا نهضر لكم على لا فاليز دو ماترنيتي، غتوجدوا فيها داكشي اللي غادي تحتاجوه والصلاه على النبي. دونك الا كان عندكم شي تساؤل كونسيرنون هادشي اللي طرقنا له دابا، مرحبا بكم، نيزيتي با. معكم فرح من دار الولاده اليسر، وكنتمنى لكم فطور شهي والى اللقاء. بسلام.